في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم في خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة. وفي هذا اليوم المبارك نرحب نحن وإياكم بضيفنا وأستاذنا وشيخنا الشيخ الدكتور حسن بن محمد بن شريم ضيفا معنا في هذه الليلة، فحياه الله ومرحبا به ألف. الله يحييك ويكتب أجركم. ضيفنا أيها الأحباب في هذه الليلة هو فضيلة الشيخ الدكتور حسن بن محمد بن مريع بن شريم، من مواليد رجال ألمع، متزوج وله 6 من الأولاد أصلحهم الله. حصل على معهد إعداد المعلمين عام 1403، ثم البكالوريوس في الشريعة عام 1410، ثم حصل على الماجستير والدكتوراه في الإدارة التربوية في عام 24 وعام 27. وكانت رسالته في الماجستير بعنوان تطوير وتخطيط المسارات التربوية، ورسالته في الدكتوراه بعنوان تطوير وتدريب القيادات التربوية. عمل معلما ثم وكيلا ثم مدير مدرسة ثم مشرفا للإدارة المدرسية في التعليم الأهلي، ثم مساعدا لمدير الإشراف ومشرفا للإدارة المدرسية، ثم رئيسا لها، بالإضافة إلى عمله مساعدا لمدير الإشراف، ثم مشرفا عاما للإدارة المدرسية بوزارة التربية والتعليم، ثم تقاعد تقاعدا مبكرا ليتفرغ للعمل الخيري والدعوي والاجتماعي، فعمل نائبا لمدير التقويم والجودة بمؤسسة السبيع الخيرية، ثم مديرا لإدارة تطوير العمل الخيري بمؤسسة السبيع أيضا، ثم مساعدا للأمين العام لشؤون الخيرية بمؤسسة السبيع الخيرية. ضيفنا في هذه الليلة مدرب معتمد في مهارات النجاح، ولديه البورد الكندي في التدريب، وكذلك البورد الكندي في التدريب المتقدم، حاصل على جائزة أبها للتميز عام 23 و24، وأيضا حاصل على شهادة أفضل معلم عام 1406، بالإضافة إلى العديد من الشهادات والأوسمة المحلية والدولية. ضيفنا له نتاج تعليمي يربو على 19 كتابا في المكتبة، منها أنا معلم، إني غلام معلم، قول على قول، صحة البداية، صاحبة القصر، الصيف ألم وأمل، أم الرجال، أدرك الباب، بيوت رمضانية، ومن آخرها أقوال تربوية. هذه بعض الأمور الموجزة التي حاولنا أن نقتنصها من سيرة ضيفنا لهذه الليلة، وإلا فسيرته عطرة وكبيرة. فنرحب بأستاذنا وشيخنا، فمرحبا به ألف. الله يحفظكم ويجزاكم عنا خير. أهلا وسهلا. شيخنا المبارك، هناك محطات في حياتك مررت بها وكانت كثيرة: محايل، أبها، الرياضة، مدرسة تحفيظ القرآن الكريم في أبها، وأيضا ثانوية أبها الأولى. كانت هناك مرحلة تحول في حياة حسن شريم مع هذه الأسماء، فما هي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما دائمين متلازمين لا ينفكان على الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أجد نفسي في سعادة غامرة حقيقة أن أكون
بين أهلي وإخواني ومشايخي، أرى أمامي أناس أنا المستفيد منهم والحق أن يكونوا مكاني. لكن هكذا الحياة، أن تكون متحدثا يوما وأن تستمع وقتا آخر، فهي من باب تبادل الأدوار ليس وإلا فالجالسون هم الخير. أحبة الكرام، أنا ابنكم ومنكم، وأحمد الله عز وجل أنني تعلمت وتدربت وتأهلت في هذه المنطقة، في هذه المدينة، في أبها، هذه التي أحببناها وعشقناها إلى الثمالة. ولذلك هذه المحطات التي ذكرها الأستاذ مانع حقيقة حينما أتذكرها أتذكر كل واحدة منها بشوق خاص ومكانة خاصة. فرجال ألمع مكان الولادة، ومحايل مكان الدراسة، وأبها مكان التخرج والعمل. فأنا لم أدرس في أبها إلا سنة التخرج من معهد المعلمين في عام 1402-1403. وأبها صنعت شخصية معينة. أبها عشت فيها، يمكن تكون نقطة تحول كبيرة في الحياة، لكن أعتبر نقطة التحول الحقيقي الرياضة كان لنا شيء منها، سواء في الأندية أو في يعني الحواري، أو يعني أنا كنت من هؤلاء الذين كانوا يحبون هذه الكرة ويلعبونها، ولا زلت أحبها، وإن شابت النواصي وتأثرت المآقي، وأصبح الواحد أكثر حاجة إلى أن يمشي من أن يركض، وهكذا حال الحياة. إلا أنني أعتبر أن انتقالي إلى مدارس تحفيظ القرآن الكريم في عام 1419 نقطة تحول حقيقية. وأنا عملت في التحفيظ من 1405 إلى 1412. لما عدت لها مديرا أعتبر هذه نقطة تحول، لأنك تعمل مع الكبار، تعمل مع أخلاق الكبار، تعمل مع خدمة للمجتمع بشكل أكثر دقة وأكثر حيوية. ولذلك كانت هذه المدرسة يعني تعيش فيها وأعيش فيها، ولا زلت سلم على أبها وحي ربوعها. ريم عسيري القوام سباني، أخطأت حين رميته فرماني، سبحت بسم الله حين رأيته، وغرقت في الأنوار حين رآني، يا لائمي انظر يهول كما ترى، شمسان لا شمس على شمساني. فأبها لها هذه قصة من التحول وهذا الحب الخالد في داخلة النفوس، ولا زلت، وإن بعدت الديار عنها، لكن لا زال الشوق إليها، كيف وأمي فيها وقلبي فيها. فأنا ذهبت بالجسد وبقي عندكم القلب، حبا في الوالدة وحبا فيكم. الله يجزاك خير. يعرف عن الدكتور حسن شريم بره بوالدته حفظها الله وأطال في عمرها على طاعة الله. موقف لا زال عالقا في ذهنك، ثم رسالة للجيل القادم. موقف من عالق في ذهنك لما تتكلم عن الأم. المواقف كثيرة حقيقة. أنا أمي لها ميزة خاصة، أتزوج عليها الوالد 12 مرة رحمه الله، ومع هذا بقيت مع أبنائها، وهذا جل أن تجده ويعز أن تجده. فصبرت واحتسبت وبقيت، وذهب الجميع وبقيت هي. كانت حريصة علينا في الدراسة بشكل عميق وكبير. لا أنسى لها موقف، كان أخي الأكبر جيد في الدراسة، إلا أنه أصابه ما أصاب الشباب لما كبروا، وهو على وشك التخرج. وكان في تلك الفترة في عام 1400 أظن 99 98 كانت الأسماء في التخرج في معهد المعلمين، كانت الأسماء تخرج في الرادي يعني، وينتظرها الناس، وكانت تأتي غالبا قبالة رمضان، إما في آخر شعبان أو في بداية شعبان، رمضان في الأسبوع الأول. فكانت الوالدة تأتي قبل الاختبارات، وتجعل الرادي البكم الأول القديم هذاك تجعله قدام، وتجي وراه توقف تجلس وراه، وتقرأ أسماء زملاء، أسماء الناجحين من معهد إعداد المعلمين بأبها، وتقرأ أسماء زملائه الذين تعرفهم، ثم تقول علي محمد مريع شريم.
وتسكت، لا زال تحت الدراسة. يقول أخي وهو أخي الأكبر، يقول هذه العبارة تحت الدراسة يعني تخرجوا زملائي وأنا ما تخرجت. هذا أعطاني دافع أني لابد أن أكمل الدراسة وأكون شيئا مذكورا في عين هذه المرأة. ومعنا كلنا كانت كذلك، فكلما قلنا لها تخرجنا من شيء كانت تقول باقي شيء يندرس؟ نقول نعم باقي شيء. قالت ادرسوا. فلها، هي أمنا وهي أبونا، الوالد توفي مبكر رحمة الله عليه في 1407، فهي أم وهي الأب وهي الأخ وهي الصديق. عندها ميزة أنها تجيد التخطيط، فكل أعمالها تخطط لها، يعني تعاملها معنا، سفرها، علاجها، كل شيء له تخطيط. ولذلك الزملاء إذا قالوا لي أنت تجيد التخطيط، فأنا أقول لهم أنا ابن امرأة مخططة تجيد التخطيط جيدا. ولذلك كانت تلومنا إذا أعدنا العمل مرتين، إذا أعدنا العمل مرتين تقول هذا يضيع أوقاتكم، لأنها تجيد أن تعمل العمل مرة واحدة ما شاء الله تبارك الله. أسأل الله أن يطيل في أعمال والدينا ووالديكم. ولذلك هي باقية في الذاكرة. وذاك الموقف للشاب الذي أغري بأن يأتي إلى أمه، حينما أتذكرها أتذكر قلب أمي. أغرى امرؤ يوما غلاما جاهلا بنقوده كيما ينال به الضرر، قال أتني بفؤاد أمك يا فتى ولك الجواهر والدراهم والدرر، فمضى فأغرز خنجرا في صدرها والقلب أخرجه وعاد على الأثر، لكنه من فرط سرعته هوى فتدحرج القلب المعفر إذ عثر، ناداه قلب الأم وهو معفر ولدي حبيبي هل أصابك من ضرر، فكأن هذا الصوت رغم حنوه مطر عليه من السماء قد انهمر، إني أراها في كل صفحات القلب وفي كل سويداء. شيخنا المبارك، طلابك وضعت في نفوسهم بصمة، ولعل منهم من هو أمامك ينظر قد اشرأب بعنقه ونظر لك بعينه وهو يدعو لك. كانت لك بصمة واستراتيجية، وكنت تحرص على الحصة الثامنة من بين سائر المعلمين. ما السر في حرصك على الحصة الثامنة، وكانت أحب حصة عندنا نحن طلابك؟ جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. هذا كلام المحبين، وكلام المحبين يعني له وعليه. جزاكم الله عني خيرا في الثقة. أنا ابن مدرسة تحفيظ القرآن الكريم، تخرجت في عام 1403 ودرست في الخميس، لكن من 1404 تتلمذت في هذه المدرسة. كان في هذه المدرسة عدد من الكبار القامات، الشيخ أحمد بن حسن، الشيخ علي بن عبد الرحمن بن محية، الشيخ عبد الله بن عايض الجهري، الشيخ محمد الشردوب، الشيخ محمد علو، الشيخ موسى الإبراهيم، الشيخ عبد الكافي نجم الدين الأبرش، الشيخ محمد بن فايع، الشيخ إبراهيم الضبعان، الشيخ أحمد الضبعان، علماء بالنسبة لي. أنا بين هؤلاء جميعا وأنا عمري 19 عاما وأنا بين هؤلاء، فلذلك أنا آخذ الثامنة، وهذا سر للطلاب، أنا آخذ الثامنة لأن هذه القامات كانت تجتمع الحصة الثالثة في غرفة في المدرسة، يجتمعون يفطرون، فكنت أنا أجلس معهم أتعلم من بين أيديهم. أنا لدي 11 كراسة مكتوبة من هذا المجلس، مكتوبة من هذا المجلس، فيها الآية وفيها الحديث وفيها بيت الشعر وفيها القصة. ولذلك كتاب قول على قول هو خرج من من هذا المحضن، من هذه الكلمات اللي كانت تكتب، وكنت أسجلها أكتبها بكتابتهم بقولهم، ومن قالها والساعة التي قالها والتاريخ، وهي موجودة، وهي الآن حررت عندي في الألف الأولى وشغالة على الألف الثانية، وحصرت الألف الثالثة، وأظنها تصل إلى أكثر من 7000 مقولة. فخرجت الجزء الأول وهو قول على قول، وهذا من حقهم وفضلهم. فأنا ابن هذا المكان، أنا ابن هذه المدرسة، أنا ابن هؤلاء العلماء الذين كنت أسمعهم وأنا لا زلت يعني غر فأتعلم منهم. فلا غرو بعد ذلك أن الواحد إن استطاع أن يكون ناجحا أن ينقل هذه التجارب، يجمعها، يصهرها مع بعضها، يحطها في نشاط شاب يعرف يمكن أكثر منهم في الرياضة،
وهي جزء من محبوبات الشباب، ويصهرها بشيء من مخالطة الشباب لأنه سنه قريب منهم، لا سيما إذا درست في الثانوي وعمري 20 سنة، فأنا قريب من سن الطلاب. فالطلاب أكبر طالب على 18 سنة، فأنا قريب من سنهم، فالحمد لله كان لي علاقة بهم، فكنت أخا أكثر مني من أنني معلم، فعلمت وتعلمت. ولذلك كانت الحصة الثامنة ممتعة لي، لأن عوضها عندي كان علما أتعلمه من هؤلاء، من هذه القامات. الله يجزاك. عاد الدكتور حسن شريم إلى مدرسة التحفيظ بعد أن انتقل إلى الثانوية الأولى، لكنه عاد مديرا ولم يعد معلما. وبالرغم من ذلك عرف عن الدكتور حسن شريم الحزم والصرامة، ولكن بالرغم من ذلك كان محبوبا من الطلاب والمعلمين. كيف استطعت أن تجمع بين هذا وذاك؟ أسأل الله يجعلني كذلك. أن تحب طلابك هذا عربون رحمة، وليس عربون قسوة أو زجر. فقسى ليزدجروا ومن يك حازما فليقسو أحيانا على من يرحمي. إنما كان حزم المحب، والطالب يقرأ هذا، الطالب النجيب يقرأ هذا، يقرأ أنك تحبه ولذلك أنت تحزم معه، ترغبه أن يكون شيئا مذكورا. الميزة التي وجدتها وتعلمتها في مدارس التي ذهبت إليها، فالثانوية الأولى كان فيها قامات من قامات المجتمع، من يعني المعلمين الكرام الأفذاذ، فاستفدت منهم استفادات كبيرة. ثم بعد ذلك خرجت من هذا بعد خروجي من التحفيظ، خرجت منها إلى ثانوية الملك عبد الله، خرجت قبلها إلى ثانوية حنين، وكانت ثانوية حنين فيها مدير قامة من قامات التربوية الأستاذ أحمد مسفر الألمعي، وكنت وكيلا له، فتعلمت على أكثر من مدرسة. ثم ذهبت مديرا لثانوية الملك عبد الله، وتعلمت هناك كذلك حسن الإدارة وأسلوب الإدارة وطريقة الإدارة، وكان معنا أخونا الكبير الأستاذ عبد الله الغامدي أبو عزام، ومجموعة عمل كانت رائعة. ثم هيأ الله لي أن بعد ذلك أن أعود للتحفيظ، فعدت لها فوجدتها ليست المدرسة التي أعرف، وليست الأثياب التي كنت أرسم فيها صورتي. تغيرت الممرات وتعدلت الأمور بشكل كبير، لأنني ما زرتها من فترة، ففوجئت بشيئا مختلفا، إلا أنه لا زالت فيها الروح التي كنت أعلم. لقد كان فيها معلم من المعلمين، أنا لا أذكره لأن هذه زاوية إخلاص، يقول لي: ليس هناك مكانا في مدرسة تحفيظ القرآن الكريم إلا صليت فيه ركعتين. تصور يقولها لشاب عمره 22 سنة، يقول: ليس في هذه المدرسة يا حسن يا ولدي مكان إلا صليت فيه ركعتين. وهو صادق، لأن ابني علي يقول: كان عندنا الشيخ فلان يدرسنا في الحصة، فإذا انتهى من تدريسنا صلى في زاوية الفصل. فقلت له: وماذا تفعلون؟ قال: نصلي وراءه. في هذا المكان لما عدت له وجدت هؤلاء الأشخاص، وجدت قامات معينة موجودة لا زالت موجودة، وقامات أضيفت عليها، فهيأ الله لي أن أكون خادما لهم في هذا المكان. وأنا أدرب في التأثير والإقناع، شيء عشته وقرأته بعد ذلك في التأثير، في علم التأثير والإقناع يا شيخ معنا والزملاء. يقولون: إذا أردت أن تكون علم التأثير والإقناع يبنى على 83 صفة، سمات مؤثرين 83 صفة. طب تعجز النفوس فيها. جمع المتناظر والمتكرر والمتشابه والمتماثل والمتناسق والمتموج منها، فوجد 8 كلها تنحصر في 18 صفة. درست ما أمثلها وأحكمها، والذي يستطيع أن يسيطر على 18 على 18 كلها، وجدت أنها 3 خصال. أحمد الله أنني في هذه المدارس وفي عملي التربوي الإشرافي، سواء كان في الإدارة أو في الوزارة، كنت أعيشها مع الناس، وربيت عليها من الوالد ومن الوالدة ومن أخواني الكبار، صلى الله يحفظ الجميع، ومن مجتمعي مجتمع أبها، لأن حقيقة ترى مجتمعنا هنا في عسير مجتمع مختلف في هذه الناحية. فوجدت 3 خصال. الخصلة الأولى
للمؤثرين في العالم. هذا دراسة عالمية. الأولى هي حسن الخلق. أنا الآن أقولها دون ترتيب. حسن الخلق. 2 العلم. 3 الخدمة، أن تخدم الناس. على مستوى العالم رقم 1 باستمارة تصويت عالمي خدمة الآخرين. الذي يبقى في الذاكرة هو من يقدم خدمة للناس عن علم مع في وعاء من حسن الخلق، في وعاء من حسن الخلق. ولذلك لو استعجمت ذاكرتك وبحثت عن المؤثرين لوجدت أن أفضل مؤثر في هذه ال3 صفات، وأن أبرز صفة أبقته في الذاكرة هي خدمته للآخرين. وعلى مثل ذلك فقس. كنت أشعر أن عندي شيء من هذا وربيت على هذا، ولما جئت للتعليم فوجدت أن التعليم يخدم هذا المجال. لا إن لم تقدم لطلابك الخدمة وتخدمهم وتحنو عليهم بخدمة أفضل وبإعطائهم علم يستحقونه في وعاء من حسن الخلق فيشعرون بأنك أخا وأبا وصديقا، وإلا لن تصل إلى قلوبهم مع الحزم. وأحمد الله أنني استطعت إلى حد ما وإلى نسبة معينة 50-60% يعني نسبة وصول إلى طلابي، وأسأل الله أن أكون. الله يجزاك خير ويكتب أجرك. المقتطفات معك كثيرة والوقت معك يمضي سريعا، لا نريد أن ننتهي، ولكن الناس بدأوا أمامنا ربما يترقبون إلى أسئلة جديدة. دكتور حسن شريم انتقل من العمل الحكومي الرسمي إلى العمل الخيري في مؤسسة السبيعي الخيرية. من خلال عملك في المؤسسات المانحة ولقائك بالعاملين في الميدان الخيري والاجتماعي، ما نظرتك للعمل الخيري في المنطقة بصفة خاصة وأيضا في المملكة بصفة عامة؟ الأسئلة كبيرة حقيقة، لكن اسمحوا لي، الذي لم يعمل، اسمحوا لي بهذه العبارة، الذي لم يعمل في العمل الخيري لم يجد نفسه بعد. الذي لم يعمل، أعيدها، الذي لم يعمل في العمل الخيري الاجتماعي في خدمة الآخرين، الذي لم يعمل لم يجد نفسه بعد. أكون أكثر دقة، لم يجد قلبه بعد. فهذا المكان العمل الخيري تجد نفسك وقلبك وحياتك فيه بشكل مختلف. لم أجد نفسي مع أنني في التعليم وأحبه ولا زلت أحب التعليم، إلا أني لم أجد قربا في النفس مثل العمل الخيري. فالعمل الخيري له قيمة خاصة، نقل نقلة خاصة لي الآن في تقريبا 8 سنوات، فأنا أعد أنها من العمر الأزهى. أشعر أنني عدت صبيا شابا، نعم شاب، وعندي استعداد أني أسابق وعندي استعداد، بس في العمل الخيري عدت شابا فعلا، شابا في الروح، شابا في النفس، شاب في حب الناس وفي خدمتهم. وحقيقة هذا شيء يسكب، وأظن كل من أمامي وهم يعملون في العمل الخيري يجدون هذا، سواء كان هذا العمل الخيري عملا دعويا في عمل دعوي، ولا في عمل اجتماعي، ولا في عمل إداري، ولا في عمل مهني، ولا في عمل إنساني، ولا في عمل تأهيلي، ولا في عمل تطويري. أيا كان هذا الجانب من الجوانب 18 أو 19 من جوانب القطاع الخيري، فوجدت نفسي هناك. واحد من أسرار وجودك في يجد الإنسان نفسه في هذا المكان أنه خدمة للآخرين. والإنسان إذا وصل لسن معين قلبه يتمنى الخدمة، يتمنى أن يبحث عن عباد الله ليكرمهم ويعطيهم ويساعدهم. أحد الزملاء توظف عندنا يقول: جئتكم مصلحيا، لم أجد وظيفة إلا عندكم. هكذا قال فيما قال، أنا كتبتها ونشرت، كتبتها على لسانه. يقول: كنت مصلحيا وجئت بالمصلحة، لم أجد وظيفة إلا في هذه المؤسسة، مؤسسة العمل الخيري. فلما دخلت فيها 3 أشهر التجربة، يقول:
كأنه إحنا رأينا في المؤسسة غير مناسب لنا، لأننا كنا نريد أن نجد شخصا يخدم الآخرين، يقترب من الآخرين، وكأن الإخوة الذين يشرفون عليه لم يروا هذا في داخله أو فيه، حتى يتلائم مع بيئة القطاع الخيري، لأنه له سمة خاصة. الشاهد لما طلبت منه زيارة لمنطقة هي من أفقر مناطق المملكة في الساحل الجنوبي الغربي بعد الشعيبة، في المنطقة الواقعة بين الميقات والليث والطائف فوق، في المنطقة هذه من أفقر مناطق المملكة. يقول أرسلتني هناك، أنا غير راغب لكن ماشي خلينا نتجاوز فترة التجربة. يقول فرحت نزلت مطار جدة وأخذت سيارة، استقبلني أحد لأنه يحتاج سيارة خاصة معينة، ثم مشيت قطعت الطرق، مشينا من الإسفلت شوية، دخلنا في ترابي شوية، إلا أنا أرى أناسا مختلفين، أرى حاجة فاقة لم أتخيل أن أراها في حياتي، وأنا ابن الرياض وابن الأبهة وابن المكان وابن السيارة الزينة وأبوه يعني عنده خير ومن هذا الكلام. يقول فما كنت أتصور أن أجد هؤلاء الناس. يقول فلما جئت عند خيمة أمامها امرأة كبيرة في السن عجوز، قدامها شغلة كذا، فسألته قلت وقف. يقول جيت أشوف فوجدت كسرات خبز قدامها وبجنبها موية، تندي الخبزة اليابس في الماء وتأكل. فقلت يعني هذا معقول هذا عندنا معقول؟ يقول قلت أنا الآن عرفت لماذا حسن والدكتور عادل والزملاء الموجودين مستمتعين قاعدين يعملون اللي يعني يجون، أنا تعلمت منهم، هذول يعملون الليل والنهار ولا يحسون بنهاية دوام. احنا دوامنا من 7:30 إلى 3:30، تلقى الزملاء موجودين إلى المغرب، تلقاهم إلى العشاء، تلقاه يسافر بعد الدوام مباشرة ولا يحسب انتداب، تجد شيء غريب. يقول فكنت استغرب يوم يتكلمون، كنت هناك أضحك بهم، اليوم أضحك على نفسي. هؤلاء كانوا يشعرون بمتعة أخرى، أنه سيأتي لهذه المرأة بطعام، أنه يأتي لها بشراب نظيف، أنه سيأتي لها بشيء يسد حاجتها. يقول فوجدت أن المتعة التي كانوا فيها زملائي متعة حقيقية ليست متعة مزيفة. أنا كنت مزيف فيما بينهم. يقول لكني لما عدت وجدت أني لا أصلح بعد التجربة، فرجعت إلى بيتي وقلت لن أتوظف إلا في القطاع الخيري. وفعلا عاد إلى مؤسسة أخرى، وأعرفه اليوم تسيل الدمعة ويكتب العبرة لأنه عرف ما هو هذا القطاع. عسير عندنا عموما في القطاع المانح يقولون المنطقة الجنوبية هم أقوى من يعمل إذا اقتنع. وكأنهم يطبقون ما كل ما يتمنى المتنبي جاء وقال ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري واحدة بما لا تشتهي السفن. هذا عند المتنبي. عندكم عندنا هنا يطبقون قول محمود درويش، بل كل ما يتمنى المرء يدركه إذا أراد وإني رب أمنيتي. إذا كان شيئا نتمناه ونريده نفعله. ولذلك خرجت عندنا جمعيات مختلفة وبرؤى مختلفة. وقبل قليل كان اللقاء اللي هنا ونحن نراه هناك لقاء مختلفا وحديث مختلف ورسائل مختلفة. ولذلك النجاحات هنا عندنا عالية، هنا في جيزان حقيقة مناطق نجاح. ولذلك إذا أرادت المؤسسات المانحة تبحث عن حاضنة النجاح فغالبا هي تبحث في عسير وفي جازان للمشاريع الصعبة، لأن عندنا هنا شيئا مختلفا، وخصوصا في الأبطال. ستجد لكل مشروع بطل. إذا قامت لمكرمة يمين تلقاها عرابة باليمين. عندنا هنا عرابة الأوسي كثر ما شاء الله تبارك الله. ولذلك هذه من المحامد. ولذلك التأخر عن هذه الواجبات لمثل هذه النجاحات التي عندنا والأبطال اللي عندنا يعد منقص فينا أن يكون عندنا الأبطال ولا تقوم عندنا المؤسسات الكبيرة، لا سيما عندنا تجار قادرين وأخيار، وعندنا من فضل الله عز وجل في منطقتنا قادة ورادة، وعندنا أبطال وناجحين. فلماذا لا ننجح؟ بإذن الله بعد توفيق الله عز وجل كل هذه أسباب نجاح. فأنا أرى عملنا الخيري في منطقة عسير عملا ناجحا ومؤثرا، نحتاج إلى أن ننفتح أكثر
ونرى تجارب وتجارب أكثر. أنا لما خرجت خارج المملكة ورأيت تجارب وجدت حقيقة أننا نحتاج إلى أن نوسع مداركنا بشكل أعلى. تصوروا جمعية بر لا تنفق في إحدى دول العالم الإسلامي، لا تنفق ريالا واحدا من الجمعية. طب كيف تصرف على الفقراء؟ تقول أخذنا من مؤاخاة النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار المؤاخاة بين الأسرة الغنية والأسرة الفقيرة، المؤاساة في المطعم والمشرب والملبس والمسكن، بينهم مؤاخاة، والمسكن والتعليم. فحمل الغني الفقير، كما حمل سعد بن الربيع عبد الرحمن، وكما حمل زيد عمرو، وكما. قلت له طيب وماذا عندكم الآن؟ قال عندنا الآن قرى تحمل قرى، وقريبا مدن تحمل مدن. أظن هذه الروح عندنا هنا تنجح بنسبة عالية. جربناها في منطقة أخرى كان نسبة النجاح فيها أظن حول 70%. أنا أتوقع عندنا هنا سيكون نسبة النجاح 90%، لأن صلة الأرحام والتقارب بيننا عالي في المجتمع. الله يعطيك العافية. كلمة أخيرة توجهها لخيمة أبها، وماذا تعني لك، وخاصة أنك في كل سنة وأنت ضيفا عليها؟ الله يكتب أجركم. خيمة أبها قبل 8 سنوات حلم، وأذكر فيما أذكر أبو محمد الله يغفر له الشيخ عبد الله أخي وزميلي أستاذي، كنا نتحدث بالحلم عن خيمة أبها وأخواننا في مكتب الدعوة، فإذا به اليوم حقيقة، وحقيقة واقعة، وحقيقة ناجحة. خيمة أبها اليوم هي لا تمثل نفسها فقط، هي تمثل سياحة أبها كلها. الأمير فيصل بن خالد أسأل الله أن يحفظه ويرفع قدره، هو ابن الرجل الصالح خالد بن عبد العزيز. الأمير فيصل بن خالد أعطى فرصة أكبر، جميعهم أخيار بإذن الله، لكنه استطاع أن يعطي فرصة أكبر، استطاع أن يقترب من هذا المشروع أكثر. كذلك الأمانة، أمانة عسير، استطاعت أن تقترب من هذا هذا الملتقى الدعوي الخيري السياحي الذي ننتظره نحن كسياح. أصبحنا نجي من منطقة أخرى، نجي هنا نتعلم في هذا المكان، في هذه الخيمة. أصبحنا نقول هنا عمل احترافي، هنا عمل نوعي. هذا ليس عملا عاديا. عمل خيمة أبها السياحية عمل احترافي بمعناها الاحترافي، عمل نوعي يخاطب جميع فئات المجتمع. تجده مع الشباب، تجده مع الأطفال، تجده مع النساء بأنواعهم وأنماطهم وأشكالهم، تجده مع الرجال، تجده مع الكبار، تجده مع الجميع. إذن فمن الذي يحتضنني ويحتضن أبنائي في صيفي؟ أريد مشروعا متكاملا. لن تجد في ذهنك مهما تصفحت الذاكرة، لن تجد في ذهنك المشروع الذي يجمع هذا كله إلا مثل هذا المكان الطيب الكريم. أنا أعجب حقيقة، ويزداد العجب حينما يكون هذا المخيم الكبير الرائع يحضره هؤلاء الكرام، وتحضره. كنت من العصر مع الأخوات في المخيم النسائي لتقديم موضوع صاحبة القصر رضي الله عنها، خديجة رضي الله عنها، ونحن نتحدث عنها بأسلوب البرامجي. نسمع إجابات مختلفة، نسمع آراء جميلة، نسمع مناقشات وحوارات عالية المستوى. ذائقة الناس أصبحت ذائقة مختلفة، فلا بد أن تكون ذائقة الملتقى، ذائقة المخيم ذائقة مختلفة. عسير لم تصبح تقدم أي عمل خيري ودعوي أبدا أو سياحي، لا، هي تقدم عمل مختلف. ولذلك كان فيها الملتقى التنسيقي والمجلس التنسيقي، وأنا زرته وعملنا معه من خلال المؤسسة مع الدكتور ناصر، مع الأستاذ الكريم الأستاذ علي، مع الزملاء الكرام. وجدنا شيئا مختلفا، وجدنا ناس يفكرون بتفكير مختلف، وجدنا عمل مختلف، وجدنا نتائج مختلفة. فلا يليق إلا أن نكون كما نرى، بل المطلوب منا في هذا المخيم وفي كل أعمالنا الخيرية والدعوية والمجتمعية أن نكون مواكبين لتطلعات الناس. فالطفل اليوم ليس هو طفل الأمس، وامرأة اليوم ليست هي امرأة الأمس، وحتى شيخ اليوم في سنه ليس هو شيخ الأمس. يجب أن نتحدث بلغة مختلفة ونسعى سعيا مختلفا. ولذلك اجعلونا نشعر بأن أعمالنا الاجتماعية كلها هي عبادة. فإذا شعرنا كذلك زهدنا
في الوقت المحدد وتوسعت الأوقات، وزهدنا في المال المحدد وتوسعت الأموال، وزهدنا في الفكر المحدد فتوسعت الأفكار. كل ذلك خدمة لإنسان هذا البلد العظيم الذي خرج منه ويأرز إليه. هذا العمل الخيري الذي رائده الأول محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. الله يجزاك خير ويكتب أجرك ويعلي قدرك. شكر الله لك شيخنا ما قدمته وما جعلت في هذه الدقائق المعدودة أتحفتنا وأسعدتنا، وإن كان شذرت، ولكن نكتفي أن نجعلها من كل كتاب ورقة، ومن كل بستان زهرة، ومن كل عصير نأخذ رشفة. فأسعدكم الله أيها الأحباب الذين حضرتم إلى هذا المكان، وأسعدك الله شيخنا وجعل ما قلته في ميزان حسناتك. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته أناح قمري وأورق عود. جزاكم الله خير. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار